مرحبا، أنا طلال ديركي، مخرج العودة إلى حمص، مهرجان أبو ظبي حاليا، وسعيد جدا بال premiere العربي. يعني تأخر شوي بس يعني ما كان في سوء الحظ يعني، بس سعيد جدا أكون مع ناسي وأهلي هون. ومبارح كان العرض الأول، وكتير سعيد بهي التجربة كتير خاصة. हम सबकी परवाह।